طيب خلاص أنا عندي حسا مرفوعات الأسماء. باب مرفوعات الأسماء. مرفوعات الأسماء الآن تقدم أن الرفع يدخل على الأسماء. الرفع يدخل على الأسماء كما يدخل على المضارع، والنصب يدخل على المضارع كما يدخل على الأسماء. وقد تقدم ذكر سبب رفع المضارع وسبب نصبه وسبب جزمه، والآن سنتحدث عن سبب رفع الاسم، عن سبب رفع الاسم. ومرفوعات الأسماء 7 فقط. مرفوعات الأسماء كم؟ 7 فقط، 7 أيام. نعم ندرسها في 7 دقائق إن شاء الله. 7 دقائق انتهينا. 7 دقائق إن شاء الله ننتهي من مرفوعات الأسماء وننتهي. وسهل سهل سهل سهل. أنا عندي حاسية خلوا أنكم لما بجعلها بجنامي الكنا كتاجي نالي كتاجي درم بقى كامل إنه أبغى أقيم مدو نكون ببالي هذا بنا نكنا بلا أقيم علي بدل الكنا أكون كتاجي لما بجعلها بجنامي كتاجي بيا ما بقول نفهم بيجي بيا مرفوعات سأقولنا كم 7 فقط، وسيذكرها ويذكر سبب رفع كل منها. الاسم علامة رفعه إما أن يكون ضمة ظاهرة أو مقدرة إن كان اسما منفردا أو جمع تكسير أو مؤنثا سالما. انتهينا. أو يكون علامة رفعه واوا إن كان جمعا مذكرا سالما أو كان من أسماء الخمسة، أو أن يكون علامة رفعه ألفا إن كان من تثنية الأسماء. إذن علامات رفع معروفة ولا معروفة؟ علامات رفع الأسماء معروفة. ما هو سبب رفع الأسماء؟ ما هو سبب رفع الأسماء؟ قال المرفوعات 7 وهي الفاعل مرفوع إلى قيام الساعة. المهم ينبغي أن تعرف ما هو الفاعل، لكن كلما أعربت الفاعل قلت إنه فاعل فإن حكمه الرفع إلى قيام الساعة، إلى الجنة إن شاء الله تعالى. ندخل الجنة ونتحدث هناك ونرفع الفاعل في الجنة بإذن الله. هذه القواعد كما قلت لكم يعني ثابتات ثبوت السماء، ليس حتى ثبوت الجبال، لأن الجبال قد يأتي شيء يغير يعني، لكن هذا ثبوت السماء. نعم ما فيها خلل. نعم هل ترى من فطور؟ خلاص. إذن هذه القواعد هكذا ما فيها فطور يعني. دائما. إذن أولا الفاعل، ثانيا المفعول الذي لم يسمى فاعله. شوف قال لم يسمى مضارع مجزوم به لم. النحو هو التمرين مستمر، التمرين مستمر. لم يسمى أصله يسمى مجزوم بلم، ولا الجزم حذفه حرف العلة. ما شاء الله سيبويه كلكم أصبحتم سيبويه الحمد لله. إذا لم يسمى فاعله المضارع الذي لم المفعول الذي لم يسمى فاعله يسمى نائب الفاعل، يسمى نائب الفاعل، فهو مرفوع إلى قيام الساعة لأنه يحل محل الفاعل. وقد تقدم أن الفاعل مرفوع. والمبتدأ والخبر مرفوعان أيضا. المبتدأ مرفوع أبدا، والخبر أيضا مرفوع أبدا، واسم كان مرفوع أبدا، وأخواتها كان وأخواتها اسمها مرفوع أبدا، وخبر إن مرفوع أبدا إلى قيام الساعة. والتوابع للمرفوع التوابع 4، وهي قال وهو 4 الأشياء: النعت والعطف والتوكيد والبيان. انتهى. إذن سيأتي يفصل، هذا يسمى اللف والنشر المركب. وذكر لك المرفوعات الأسماء جملة، الآن سيأتي بسطه يذكر لك كل واحد يعني مقرونا بحكمه أو بسبب حكمه. الفاعل. باب الفاعل. قال الفاعل ما هو الفاعل؟ هو الاسم المرفوع المذكور قبله. يعني استدركوا عليهم شوي في هذا، قالوا ينبغي أن يقول هو الاسم المذكور فعله
المرفوع. يعني ينظرون تركيبا حول هذا، يريدون أن الحد يسبق الحكم، لكن هو قدم الحكم على الحد. يعني قدم الحكم على الحد. هو ذكر لك الحكم قبل أن تعرفه. قال لك الفاعل اسم مرفوع حكمه الرفع. ما هو الفاعل أصلا أولا؟ يعني هو ينبغي أن يقول هو الاسم المذكور قبله فعله وحكمه الرفع. هكذا قال، ولكن ما هو مهم. عليه السلام ما هو مهم. المهم هو اسم لا يكون فعلا ولا يكون حرفا. الفاعل لا يكون اسما، عفوا لا يكون فعلا ولا يكون حرفا، دائما اسم، وحكمه الرفع. وما هو سبب رفعه؟ الفعل المذكور قبله. الفعل المذكور قبله. لكن يعني صاحب النحو الواضح عرف الفاعل تعريفا جيدا، قال هو اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل. معنى يبين لك الذي فعل الفعل. هذا هو المعنى يعني واضح. إذا كلما قال لك جملة وفي الجملة من قام بهذا الفعل فهو الفاعل. وهذا قوله قام بالفعل ليس ضرورة أنه يفعله، ليس ضرورة أنه هو العامل حقيقة. وذلك يقولون هو الذي قام بالفعل أو قام به الفعل أو وصف بالفعل. هذا هو الفاعل. شرح المعلم الدرس حقيقة ولا مو حقيقة؟ حقيقة أنه هو قام بالفعل. نعم صحيح ولا مو صحيح؟ صحيح. حقيقة هو قام بالفعل، إذا هو فاعل. شرح المعلم الدرس هو الذي قام بالفعل حقيقة. طيب، لكن بعض الخطباء يقف تجد يده هذا يرتجف، تقول ارتعشت يده. ارتعشت ايش؟ يده. يده هو الفاعل. لكن ترى هل اليد هو الذي فعل الارتعاش أو الارتعاش قائم باليد؟ الارتعاش قائم باليد. مرض زيد، من الذي فعل المرض؟ إذن المرض قائم بزيد، ولذلك الفاعل إما الذي فعل الفعل أو قام به الفعل أو وزن به، مثل مات الحمار. مات ايش؟ الحمار فاعل. مات في الماضي، الحمار فاعل مرفوع. لكن حقيقة هل الحمار هو الذي فعل الموت؟ لكنه وصف بالموت. وصف بايش؟ بالموت. إذا الفاعل إما الذي قام بالفعل حقيقة أو قام به الفعل أو وصف فهو الفاعل. واضح؟ إذا هو سبب رفعه الفعل المذكور قبله. نقول ذهب الجهل. ذهب ايش؟ الجهل بالنحو. ذهب الجهل بالنحو بعد الدرس. نعم إن شاء الله تعالى. ذهب فعل الماضي. الجهل فاعل. ما حكمه؟ مرفوع. رفع يجعل عليه ضمة كبيرة. نعم ولا تخف. وسبب رفعه هو ماذا؟ الفعل المذكور قبله. دائما الفعل المذكور قبله هو العامل. وعليكم السلام. واضح هذا الكلام؟ إذا الفعل لو قلت الجهل ذهب، الجهل لو قلت هكذا الجهل ذهب، فإن الجهل هذا ليس فاعلا لهذا، لأن حد الفاعل أن يتقدمه يسبقه فعل. إذا ليس بفاعل إلا عند الكوفيين، والكوفي اليوم الحمد لله فاعل. إلا عند الكوفيين. إذا الفاعل مرفوع إلى قيام الساعة، والذي يرفعه سبب رفعه هو الفعل المذكور قبله، وعلامة رفعه إما ضم ظاهرا أو مقدرا أو ألف الاثنين إن كان مثنى،
فاز المجتهدان. فاز فعل ماضي، المجتهدان فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه من تثنية الأسماء. فاز المجتهدون، المجتهدون فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من جمع مذكر السالم. فاز أخوك أو فاز ذو علم، فاز ذو همة فاعل مرفوع، علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من أسماء الخمسة. انتهينا. ليس وراء هذا واضح؟ إلا الضبط. نعم. على نسند هذا رفع فاعل إلى فعل. إيش؟ رفع فاعل إلى فعل. يقول مثل ماذا؟ مثلا لو قلنا مثلا جاء عمر. نعم. يقول عمر فاعل مرفوع، ورفع الفاعل مرفوع بجاء، ورفعه ضمة ظاهرة. ما فهم. مثلا أزيد أعيد الإعراب. جاء عمر. نعم، جاء فعل ماضي. وعمر قلنا فاعل مرفوع بجاء. نعم. ورفعه ضمة ظاهرة على آخره. أو علامة رفعه. أنت تقول رفعه أو علامة رفعه؟ قلت لا يمكن أن نقول رفعه. أن نسند رفعه إلى هذا إلى جاء. أنت ما أسندت رفعه إلى جاء، أنت قلت رفعه ضم. تعرف حين قلنا أنه مرفوع هذا يحتاج أن فيه عامل. نعم، عامل الرفع. نعم. وعامل الرفع وعامل الجاء فيه. هذا الذي ذكرنا أيضا. قلت على يمكن. أنا ما فهمت. أنا الذي ذكرته أظن هذا الذي تكرره أو في شيء آخر. أنا اسمع، أنا أعيد ما قلت. اسمع، عندما قلنا ذهب قلنا فعل ماضي مبني على الفتح، الجهل فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضم، لكن الذي رفعه هو جاء. لكن الإعراب تقصد الإعراب أن نقول مرفوع بذهب، هكذا تقصد، بمعنى أن نقول ذهب يعني الجهل فاعل مرفوع بذهب وعلامة رفعه ضم. هذا اللي تذكر تريد؟ نعم. طيب لو فعل قاله الإنسان لا بأس، لكن لم أعتد المعربين يعربون هكذا، لم أتعود المعربين يعربون هكذا، لكن حقيقة هو العامل بالاتفاق أو حسب علمي، والذي قال إنه مرفوع لفاعليته فكلامه مرجوح. منهم من ذهب إلى هذا أنه مرفوع لفاعليته لكونه فاعلا، لكن هذا مرجوح. الراجح أن العامل هو الفعل. ما الدليل على أنه مرجوح؟ لأن الفعل منه لازم ومتعدي. لماذا سمي هذا لازما وسمي الآخر متعديا؟ لأن هذا يقصر عمله على رفع فاعله، والآخر يتعدى إلى نسب المفعول. واضح؟ نعم، والله تعالى. طيب إذا قلنا ذهب الجهل، هل الجهل هو الذي هو ذهب بنفسه ولا ذهب ما أزاله؟ يمكن يعني خلاص يعني. نعم. أبدا، لأنك لا يمكن تقول ذهب نموك ذهب أمامكم أفانسان ناكو ذهب قد ولا ذهب فيه ذهب إلى أمامكم. لابد الفاعل أبكر اسمه درنت يعني مم في لوري في كم يوم فاعل نحو سبحان الله من السهولة المكان فاعل ولا مي بارك يا أخوي فاعل. فأما دمان نعم من الذين كاروا طولا بنا برلا تنيم كوين للنو نينا تال فاعل ولا بار لا يكافور الفاعل ساي نيوجي بارو بارك تفاك كافين دبا من ياكي كافو ولا فاعل ولا إعرابه حكمه من ولا أنه مرفوع. واضح ولا واضح؟
ففند من اليمن نقول لنا في لبس دياكو يا سنلا الزارع نيكو سنلا هي طولة فإمام بارا إمام سنلا من كبارا لا هذا اسم يطولة فيكو سنلا يا طولة يا طولة ما يسمى أما يدن دكوا سنلا كي اسم الفاعل لا بد أن يقدم عليه فاعل اليوم اللي لفت بدل منه لفت بدل منه نحو صنيع باطل أصنيع باطل يا شباب والله صنيع فاعله دائما مرفوع فاعله ولم يبارك ما يبارك فما موي ولا مرفوع علامة رفعه الضمة ولا الألف ولا الواو يندر النم وراء هذا بيان؟ لا ليس وراء بيان. نعم. أها. أيوة. فاعل؟ نعم. أيوة. ولا يكون فعلا ولا يكون حرفا. محل. نعم هو أنه مرفوع هو إعرابه فاعل ولا إعرابه أنه بعد الفعل محله أنه بعد الفعل دائما أنه بعد الفعل على دينكرا لو دينكرا ولا بعد الفعل دائما أيوة على كيد يدوم ولا مرفوع فاعل لما حله ولا بعد الفعل دائما يقع بعد الفعل وقد لا يتصل به لكنه بعده ليس بالضرورة يتصل به فنن بريء يكون بعده مثلا نقول فهم الدرس المجتهد فهم بكلام الذي في الماضي جماعة يفهم روكي سعيبادنا ولا بكلام لا ولا بقى يمر أي ولا فهموا ولا بكلام بعد هنسا كده بعد الفيل هنسا كده نعم أما قولنا زيد هذه شيء ممكن نعم إلا أن الكوفيين نعم الجملة هنا إذا قدمت الجمل هنا يكون ماذا؟ إذا جمع هنا ذهب الجهل الجمع يكون فاعل نعم نعم إذا تقدم الجمع قلت مثلا الجمع ذهب مبتدا سيأتي ذهب فعل ماضي فاعله ضمير مستتر تقديره هو يرجع إلى الجهل هنا نعم هنا الجهل ذهب نعم الجهل مبتدا قلت الفاعل دائما لابد يتقدم عليه هذه قاعدة ثبوت السماء ليس ثبوت حتى إن الله فالق فاعل يعني فالق فعل ماضي الفاعل ضمير مستتر تقديره هو ماذا قلت؟ فالق فعل ماضي خالق ولا فالق يكون اسم فاعل إن الله فالق الحب فالق الخبر إن حرف نسب يعني الله اسم إن فالق يكون خبر اسم فاعل نعم اسم الفاعل يعمل عمل فعله استرح خلينا حتى نوضح لك هذا هناك أشياء ثلاثة يعمل عمل الفعل اسم الفاعل يعمل عمل الفعل والمصدر يعمل عمل الفعل والصفة المشبهة واسم المفعول يعمل عمل الفعل هذه الأشياء تعمل عمل الفعل لكن غالبا أن الفاعل يكون ضميرا مستترا في اسم الفاعل لكنه ينصب المفعول ولذلك طبعا في قوله إن الله بالغ أمره
أمره مفعول، مفعول اللي بالغ، وبالغ اسم فاعل، لكن يعمل عمل الفعل، وفاعله يكون ضميرا مستترا فيه، وإما أن يضاف إليه مفعوله أو ينصبه. إذا نون نصب مفعوله، وإذا لم ينون أضيف إليه مفعوله. لو سمعتم يعني ولا تقولن إني ولا تقول شيء إني فاعل ذلك. قصة بين إمام الكسائي والقاضي أبي يوسف في هذا. نعم تقدم. ها تقدم ذكره. نعم على أن الفاعل لا يتقدم على الفعل أبدا إلى أبد الآبدين. إذا قلنا الشيء يذهب مبتدأ على أن يذهب وين فاعله؟ ضمير مستتر تقدره هو هو ضمير يرجع إلى زيد. تمام يرجع إلى زيد. لذلك زيد هو الفاعل. لا رجوعه إليه. طيب هو ما فائدة رجوعه إذا؟ فائدة رجوعه إليه هو الإشكالية رجوع لا يعني على أنه هو الأول هو الفاعل. هو عندما قلنا اسكن أنت وزوجك الجنة، أنت قلنا ما يرابه؟ اسكن أنت وزوجك. ما يراب أنت؟ اسكن أنت توكيد. أين الفاعل؟ الفاعل مستتر تقديره هو أنت. إذا لماذا لم تجعل فاعل أنت؟ انظر أنت ثاني هذا عمل التدبير. هو دل كونه في المعنى أنه يتحد مع الأول لا يقتضي أن يكون هو الفاعل في الإعراب اسما. شوف سبحان الله، هو اللغة العرب هذه لها معاني غريبة. إذا قلت زيد يذهب معناه يختلف تماما عن قولي ذهب زيد أو يذهب زيد. لكن معنى ذلك هو الفاعل. لا أقصد معنيان يختلفان. إذا تغيير البنية لها دلالة ولها قصد. واضح؟ إذا لو أننا قلنا هو الفاعل حتى الآن، إذا ما فائدة المعنى الذي أردنا ببداية المعنى المراد بالجملة الاسمية سيغيب. لا ما يغيب، سيغيب. يبقى. كيف يبقى؟ أتنفيه أنت؟ لا موجود. لا موجود. المهم العرب هكذا قالوا. وإلا أنا شوي ما نفرغ الوقت في هذا. العرب هكذا قيل وطلبة شيوخ هكذا قالوا لنا ولكل وجهة ومولها فاستبقوا الخيرات. وهذه لا ينبغي عليه حكم شرعي، لكن الذي عرفناه ودرسناه واعتدناه هو هذا. وأنا ذكرت لك من باب أمانة العلمية أن مذهب الكوفيين أنه هو الفاعل. إيش ما قلت هذا؟ قلت زيد ذهب. عند الكوفيين زيد هو الفاعل، لكننا لسنا على مذهبهم، إنما على مذهب إيش؟ البصريين، لأن ذلك الذي نعتقد أنه هو الصواب، والله تعالى على وعلم. مشينا ما نفرغ الوقت. يلا بعد هذا مبتدا نقول الخبر. نعم. لكن في هذه الجملة قلت الجمع ذهب. نعم لم أذكر الخبر. نعم. الخبر ذهب هذا هو الجملة الفعلية في محل رفع الخبر. سيأتي بيان الخبر إن شاء الله تعالى. سيأتي بيان الخبر. سيزي خلينا نمشي عند هذا وقتك هذا. خلينا أرجعه قال عز وجل أرجع أخاه. نعم خلينا نرجئك ومسألتك هذه إلى وقت آخر، يعني ما يفرغ علينا الوقت. نحن ما في مشكلة. خلينا مشينا. إذن نعم مشينا. خلونا نكمل، وإلا لا نستطيع نكمل. انتظروا. اللي يقول أسئلة إن شاء الله تعالى آخر الدرس نبقى نجيب على الأسئلة ونتناقش إلى الظهر وإلى بعد الظهر. أنا ما عندي مشكلة بإذن الله. قلت لكم الدرس الماضي ما عندي خوف من السؤال، عندي جواب كافي لكل سؤال. نعم. قال علامة سالم الدود رحمه الله تعالى يوما، قال أنتم تستهينون تظنون أن عندنا من الرصيد العلمي ما لا بأس به عندنا من الرصيد العلمي لا بأس. هو أنا أحسب أنه سيذكر محفوظاتي وهو لا أدري. طيب هذا هو الجواب الكافي الذي عندي، الذي لا أخاف منه من أي سؤال. أسئلة الدنيا كلها لا أخاف، عندي جواب
قوي، جواب مليء وهو لا أدري. اسمع مشينا. إذن قال وهو على قسمين، الفاعل على قسمين، ظاهر ومضمر، ظاهر ومضمر. وقد تقدم مثال الظاهر. الظاهر هو الأسماء الظاهرة التي تقدم، والمضمر هو الضمائر. ضمائر، والضمائر معروفة كم؟ ضمائر الرفع كم؟ 12. ضمائر الرفع كم؟ 12. تقول ذهبت، فهمت، فهمت، فهم فعل ماضي والتاء ضمير متصل، يعني مبني على الضم في محل رفع. صحيح ولا مو صحيح؟ نعم. نعم. فهمنا اسم الظاهر. اسم الظاهر فهمناه. طيب الآن ضمائر. مثلا أنا أقول فهمت، فهمت. التاء فهمت، فهمتي. فهما التثنية، فهموا واو الجمع، كله فاعل. ولكن الضمائر كلها مبنية. قال ابن مالك رحمه الله تعالى في ألفيته: وكل مضمر سيدة، وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جر كلفظ ما نسب. وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جر كلفظ ما نسب. بمعنى أن جره ونصبه سواء. الضمائر كلها، هذه قاعدة من كليات ابن مالك، من كليات ابن مالك، يعني الذي لا استثناء فيها. الضمائر كلها تقول مبني في محل الرفع. فهمت، فهم فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله تاء، والتاء ضمير متصل مبني على الضم أو مبني على الفتح أو مبني على الكسر في محل الرفع، لأنه هو الذي قام بالفهم. واضح ولا مو واضح؟ واضح. هذا من سهولة المكان. زيدان فهما الدرس. زيدان مبتدا، فهم فعل ماضي مبني على الفتح. ألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون. الألف دائما مبني على السكون، مبني على السكون في محل الرفع. المجتهدون فهموا الدرس. فهموا فعل ماضي مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. واو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل الرفع. لماذا في محل الرفع؟ لأن الفاعل مرفوع إلى قيام الساعة. لأن الفاعل مرفوع إلى قيام الساعة. إذا ما وقع موقع الفاعل فهو مرفوع، سواء قبل علامة الرفع أو لم يقبل. إذا قبل علامة الرفع فنقول مرفوع علامة رفعه كان، وإذا لم يقبل علامة الرفع فنقول في محل الرفع. واضح؟ واضح؟ نعم. إذا هو هذا. فهمت؟ وماذا؟ يعني قال فالظاهر، نمشي مع النص. قال فالظاهر نحو قولك: قام زيد ويقوم زيد، وقام الزيدان ويقوم الزيدان، وقام الزيدون ويقوم الزيدون، وقام الرجال ويقوم الرجال، وقامت الهند أظن هذا واضح. ولا نعربها؟ يعني قد تقدم إعراب أكثرها. نعم. إذن قامت في الماضي يعني والتاء الساكنة، هند فاعل مرفوع على ظرف ضمة. قامت كذلك الهنود ايش؟ يعني هنا قامت أو تقوم هند كذلك. وقامت هندان مرفوع على ظرف الاثنين، وتقوم هندان كذلك. ويعني قامت هندات تقوم. شوف تقوم الذي تقدم أنه فاعل مرفوع، أن المضارع مرفوع، ستقول مرفوع على ظرف ثبوت الضم كما تقدم. وتقوم هندات كذلك. وقامت الهنود جمع التكسير، وتقوم الهنود كذلك. وقام أخوك مرفوع على ظرفه الواو نيابة منضم لأنه من الأسماء الخمسة، هو مضاف، الكاف مضاف إليه. ويقوم أخوك نفس الشيء. وقام غلامي. جيد، هذا لم نتكلم عنه. قام غلامي. غلامي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل
ياء المتكلم. قام جمال ولد غلام فايلو دو ممندي مرفوع انا انت كلادن فدي طيب بني اكتي كوي بافلا بقول على بافلا يعني قام غلامي ها لا يصح ثقيل على اللسان قام غلامي صح. إذا الياء يناسبه الكسرة، الياء تناسبه الكسرة ولا تناسبها الكسرة، إذا سنحذف هذا ونأتي بالكسرة للمجانسة. ليه؟ والمعربون يقولون قام فعل ماضي، غلامي فاعل مرفوع، وعلامة ضربه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم وهو الميم. يقول لاشتغال المحل بحركة مناسبة، باشتغال لأنه مكان هنا مشغولة أو مشغول بحركة مناسبة وهي الكسرة، وهي الكسر دون الفتح والضم. وهذا قام غلامي ويقوم غلامي، وقام غلاماي ويقوم غلاماي. ها؟ مو واضحة، ما في مشكلة أكرر. شوف قام في الماضي، أنا ما عندي مشكلة في عدم الوضوء، أكرره حتى يكون أوضح من الشمس. نعم كرم ما الله يحفظه أقول سيكون أوضح من الشمس. نعم كلما شرح وعاد يقول إذا كان أقل من الشمس سنكرر حتى يكون الشرح أوضح من الشمس. نعم إذا عندك قام غلام، لا قلنا قام، شوف قام في الماضي، غلام فاعل مرفوع ولا مضر فيه ضم ظاهرة. طيب هنا أضيف إليه ياء المتكلم، جمال لأنه المتكلم الياء لا بد أن يسبقه الكسرة، ياء الضمير لا بد أن يسبقه الكسرة، ياء الضمير فكسر يا سابن ساي إذا ضمن يمتودولا من بجام بتودولا يا فلمنا كسر لكاتوي كم منا تعبر يايو وني كسر لك تعاون ضم بكتاون. نعم إلى سيناء جواب قدي ها إذا لا سيناء جواب بكرنو وكمل يندون كتاب يا نمول بجري كابل لا سابق ولا لاحق دلهم ولا بيقول جري ها يندون كتاب ولا بنمول لا سابق ولا لاحق. اسمع بتعجب لا يتعجب أنت إذا تدري ببروبلم المهم يعني اسمع شرنا ها خلاص. طيب صح عجيبة ضمني ينبغى ضمني يايو كتابه إسلام بري ساي تبي ضمني تقوله يا ممكن جي فين كي يعني من ستاره ولا مندي كسره ولا سب كسره ينفع نبغى بجد يعني كم كان غلام ياير من دي أمو كنا نياو جندي ما دام يايو بسيطنا بلا كسره ينبغى بجد نيكو جاء رفض غلامي رأيت غلامي مررت بغلامي كسرة بجدر لا يتغير. واضح؟ ولا سنيبا إعراب لا يكافك غلام وأدري بارك من الذي فعل القيام؟ إذا هو الفاعل ما هي بارك ولا فاعل إلى قيام الساعة. إذا أن ركيدي فمن مرفوع إلى قيام الساعة يبرس علامة رفعه له هي عن متجد من أسمع كذي كاتو أني يايو بكبير أني يايو بكبير saya wala ika wala fo arabu kan la tendro aman me ka kamal min ndi ka arabu kan ika ko marfu'un bi dhammatin muqaddara ika min sumam ala ma qabla ya al mutakallim harfu min bi ya mutakallim bala ika sumawul bukas fi no ka bi kamel ala ma qabla ya al mutakallim wada ika ko mune ka sa sa abu ka keno ko
لاشتغال المحل قال عندنا على دامي وتبي بيزيري من بيزيرة دي حركة مناسبة سيروا لنا على مني يايو كتامو مني يايو كتامو واضح ولا مو واضح؟ أنه سهل أسهل من شرب الماء اتفقنا نعم إذا هذا هو وما أشبه ذلك والمضمر 12 المضمر كم 12 لا إله إلا الله الأحد الباقي بلا زوال نعم إنه ضربت وليس بيده ضربت كلي ضربت ولا ضربت ولا ضربت جمالي اللي باروكي عندي يعني انت من ضرب عدل ضرب سفي ولا سامن قال ضرب قوه ينتو بندل فهمت فهمت كلي فهمتي جمالي باروكي نيمبيدو تا كما يجي نيكو فهمت المتكلم فهمت المخاطب المذكر فهمت المخاطبة المفردة فهما مثنى كدي كيف ولا مسفلة يستويان فيه واو الجماعة فهمنا المجتهدات فهمنا نون نسوة إذا نيمبي ضمائر البي يكافو إنكم مبني في محل الرفع تو مبني على الضم تا مبني على الفتح تي مبني على الكسر فهما مبني على السكون فهموا مبني على السكون فهمنا مبني على في محل الرفع تما نفس الشيء شوف ثم يقول فهمتما التاء يعني الخطاب ولا كذا والالف للتثنيه مو مهم فهما فما على بيفوسنا كذا اشتبه هذه جزئيات ما فيها كبير فائده نعم ان شاء الله لا ينبني عليه شيء غدا ان شاء الله تعالى تتعلمنا نعم واضح اتينا اكو ضربنا نا ايضا نا دال على الفاعلين فهمنا فهمنا هذه قوتهم كبيرة نعم قوتهم كبيرة كيف يحملون عبيد كيف يحملون عبيد نعم قوتهم كبيرة الحمد لله فهمنا جماعة المتكلمون فهمنا إذا ينبيموا ضمير الرفع يلبكنا إلا مرفوعا فائدة ينضمائر من فرنان بالفتح نعم كناش يندل بكنا إلا مرفوعا يلولو أبو كان إلا يا داود أني في مال الرب يا داود أني إنابي أبو في مال الرب واضح إنابي أبو مبني في مال الرب بتم فاعل لمبا ولا نائب الفاعل لمبا ومو كورول بل إنابي في أبو في مال الرب عندما يقولوا تا أني ألفو أني واو أني نعم كلين كل سبع نعم الله يجزيك الخير أما أنا كان أخذ سبب ده كان في محل الرفع وفي محل النصب وفي محل الجر كان عندي نعم ابن مالك رحمه الله تعالى قال في ألفيته نعم قال للجر للرفع والجر الناس للرفع الجر والرفع النصب والرفع الجر الناس على الرفع والنصب نعم لأنه هكذا قال للرفع والنصب وجر الناس صلح كعرف بنا فإننا نلنا المنح الجر والرفع للرفع والجر للرفع والنصب جر الناس صلح للرفع والنصب جر الناس صلح كعرف بنا فإننا نلنا المنح
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أنا آمنوا بربكم فآمنا. جاء هناك منصوبا ومرفوعا ومجرورا. ربنا في محل الجر بالإضافة، إننا في محل النصب اسمه إن، سمعنا في محل الرفع فاعل. واضح؟ نعم مشينا. طيب قال ضربنا وضربت وضربت وضربتما، ضربتما أكرمتما، فهمتما وفهمتم. تم ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. واضح؟ ضربتن أي فهمتن نون النسوة كده. وضرب ضرب. طيب يمو ضمير الظاهر، ضمير البارز، الضمير البارز لم يجي، ضمير البارز أولى كنا بدأ. ضرب ومستتر. زيد فهم، زيد مبتدا، فهم فاعل فعل مضارع فعل ماضي، وفاعله ضمير مستتر تقديره هو. زيد ضرب، زيد مبتدا، ضرب فعل ماضي وفاعله ضمير مستتر تقديره هو. واضح؟ وزيد وهند ضربت، هند ضربت هي ولم فاعله ضمير مستتر تقديره هي. وأنتما ضربتما ولا زيدان ضربا، زيدان ضربا ألف الاثنين ولم فاعله. زيدون ضربوا واو الجماعة ولم، يعني هندات ضربنا نون النسوة ولم فاعله. في هذا مبني في محل رفع في كل ما تقدم. وهذا ولا مو واضح؟ أقول أنا فاهم كوي هنا فاعلوتي أنا أقول إذن أقول لما سيكون فاعل مرفوع إلى قيام الساعة إما أن يكون اسما ظاهرا أو يكون مضمرا، والمضمر إما أن يكون ضميرا بارزا أو أن يكون ضميرا مستترا. واضح؟ انتهينا؟ اللهم اشهد.